مسحة واحدة قبل النوم ستخلصك من حب الشباب والبثور في أقل من أسبوع مهما كان منتشرا، واستحالة أن يظهر مجددا. ولكن هناك شرط، عليك أن تؤسس لنجاح هذه الوصفة من خلال المقدمات التي سنتحدث عنها في هذه المقدمة. حب الشباب من أكثر المشكلات الشائعة المرتبطة بالبشرة، وأكثر من يعاني من مشكلات حب الشباب هم أصحاب البشرة الدهنية، وتحديدا في فترة المراهقة نظرا للتغيرات الهرمونية التي تحدث للإناث والذكور، وبالتالي يتم اللجوء إلى طبيب الجلدية لأخذ العلاج المناسب من كريمات وغيرها، والتي قد تتسبب بدورها إلى حدوث جفاف في البشرة والخوض في مشاكل جديدة، وهي كيفية التخلص من آثار حب الشباب. فما هي أسباب ظهور حب الشباب، وكيف يمكن التخلص منها، وما المدة العلاجية المناسبة التي يجب الالتزام بها، وما هي تلك المسحة التي ستخلصك بشكل مذهل من تلك الحبوب؟ استشاري التغذية العلاجية الدكتور مازن السقا أكد على أن حب الشباب يصيب جميع الفئات، حيث يصيب الصغار والشباب وكبار السن، والسبب يعود إلى نوع من البكتيريا هي المسؤولة بشكل أساسي عن ظهور تلك الحبوب، وهي الأكني فوركارس. قبل أن تذهب إلى تلك المسحة ينبغي أن تفهم مسارات 4. المسار الأول أن حب الشباب هو عبارة عن التهاب، ويكون واضحا بوجود الإحمرار في المنطقة. المسار الثاني أن حب الشباب يمكن أن يكون بسبب العدوى البكتيرية، وهنا نأتي إلى ما يتعلق بالنظافة الشخصية والأدوات التي يستخدمها الشخص. والمسار الثالث هو وجود الدهون التي تعزز من هذه المشكلة، وتكون أكثر وضوحا في البشرة الدهنية أكثر من غيرها. ولا نتحدث عن الدهون الصحية التي نتناولها من لحم الخروف أو من الكاجو أو من الأفوكادو، إنما نتحدث عن الدهون السيئة التي ندخلها إلى أجسامنا بأيدينا. ونتحدث هنا عن الوجبات السريعة والزيوت المهدرجة والأنواع المختلفة من الشيبسي الذي يسبب هذه المشكلة بشكل رئيسي. أما المسار الرابع هو حدوث بعض الاضطرابات الهرمونية، وهذه تحدث في فترة المراهقة، تلعب دورا في حب الشباب، ولكن سرعان ما تنتهي تلك التغيرات عندما تمر هذه المرحلة. نلخص هذه المسارات 4 بأهمية أن يكون هناك غذاء صحي متوازن، وأن يبتعد الشخص الذي يريد أن يتعافى بسرعة عن مدمرات الصحة والبشرة، السكر الأبيض والدقيق الأبيض والزيوت المهدرجة والمأكولات الجاهزة والشيبسيات. عندما تتخذ هذا القرار فأنت الآن وضعت الأساس الذي سيجعل بشرتك صافية وسيحقق نتائج رائعة جدا لهذه المسحة التي سنتحدث عنها الآن. من أبرز النباتات الطبية التي لها دور فعال في علاج حب الشباب، كما يقول استشاري التغذية العلاجية الدكتور مازن السقا، هو زيت الجوجوبا. فهذا النبات يتمتع بعدة صفات، منها أنه مضاد للبكتيريا، ثانيا مضاد للفيروسات ومضاد للفطريات ومضاد للالتهابات وحارق للدهون، والجميل أنه يتحمل درجات حرارة عالية، وبالتالي لا يوجد مشكلة من وضع المستحضر على هيئة زيت أو كريم والتعرض للشمس. فالزيوت بشكل عام تتأثر بدرجات الحرارة، ولكن الزيت الجوجوبا يتمتع بمقاومة درجات الحرارة، وهو ما لا يتمتع به أي نوع من أنواع الزيوت بالمطلق. فنبات الجوجوبا يعتبر نبات كامل، فهو غني بالفيتامينات والمعادن، ويعتني بالأنسجة، ويعطي النضارة للبشرة. وسنتحدث عن طريقة الاستخدام الأفضل والوقت الأمثل الذي يعطي نتائج مبشرة. لكن بعد أن نذهب سريعا إلى مشكلة الحفر، هذه عبارة عن مجموعة من الحبوب موجودة داخل البشرة متماسكة مع بعضها البعض، وتضغط على البشرة من الداخل إلى الخارج، فتظهر على هيئة حفر.
كما أن عدد الحبوب الموجودة خارج البشرة تكون مضاعفة إلى 3 أو 4 أحيانا إلى 5 أضعاف داخل البشرة، ولكننا لا نراها، وهي أحد الأسباب التي تصيب الشخص باليأس، حيث يعتقد أنه تعالج وعادت إليه الحبوب من جديد. الآن ما هي طريقة الاستخدام لزيت الجوجوبا؟ بضع قطرات من زيت الجوجوبا بحيث لا تتعدى 6 قطرات. طريقة التحضير: يوضع زيت الجوجوبا على الوجه ويدلك بلطف على شكل حركات دائرية صغيرة عكس عقارب الساعة، ولا ينبغي غسل الوجه بعد وضع الزيت عليه، ويفضل في الفترة المسائية لينام الشخص ويستيقظ والزيت على بشرته. يمكن أن نضيف بعض الزيوت الفعالة إلى زيت الجوجوبا، وهي وصفتنا الثانية: زيت الجوجوبا 6 قطرات، وزيت إكليل الجبل 6 قطرات، وزيت شجرة الشاي 6 قطرات. تخلط جميع الزيوت المذكورة مع بعضها البعض بشكل جيد، وتوضع بضع قطرات من الخليط على الوجه ويدلك بها بلطف، وتترك عليه لمدة تصل إلى 3 دقائق، ومن ثم يمسح الوجه باستخدام قطعة من القطن. ما الذي يحصل عندما تتواجد هذه الزيوت على بشرتك؟ افهم ما الذي يحدث حتى تحصل على نتائج طيبة. يساعد زيت الجوجوبا على علاج مشكلة الجفاف التي قد يعاني منها الوجه، وهذا مكسب للبشرة، حيث يؤدي إلى ترطيب البشرة وتنعيمها بشكل فعال، كما أنه يحمي البشرة من التحسس ومن الغبار. ويمتاز زيت الجوجوبا بميزة رائعة، وهي سرعة امتصاص البشرة له، بحيث لا تظهر آثار الزيت عليها، مما يساعد على حفظ الرطوبة داخلها لفترة طويلة. كما أنه يعالج الأمراض الجلدية، إذ يحتوي زيت الجوجوبا على خصائص مضادة للالتهابات تساعد على تقليل الإحمرار الناجم عن بعض الأمراض الجلدية، كما أن لديه القدرة على علاج العديد من تلك الأمراض التي قد تصيب الوجه مثل الأكزيما. استخدامك لزيت الجوجوبا يوازن إنتاج الزيت في الوجه. ينظم زيت الجوجوبا الكمية التي تنتجها الغدة الدهنية من الزيوت في بشرة الوجه، ويمنع إفراز أي كمية زائدة فيها، كما أنه لا يسد المسامات، ويمنح البشرة المظهر الصحي والمشرق، ويقلل من ظهور علامات التقدم في السن، إذ أنه يعمل على تجديد خلايا البشرة، وذلك بفضل احتوائه على الكثير من المواد المضادة للأكسدة. فيه حمض يسمى حمض اللينوليك. بالإضافة إلى هذا فهو يمتلك القدرة على شد البشرة وحمايتها من علامات التقدم في السن، ويحمي الجلد من أضرار الجذور الحرة بفضل محتواه العالي من فيتامين ه، مما يجعل الوجه يبدو أكثر شبابا. كما أن زيت الجوجوبا لديه القدرة في تنظيف المسامات المغلقة وتصغيرها إذا ما تم استخدامه بشكل مستمر. باختصار شديد، إنه من أفضل الزيوت الطبيعية التي تقلل من التهابات الوجه، وأهم شرط للنجاح أن يكون العلاج مستمر حتى ولو أصبحت البشرة نظيفة، فيجب استمرار العلاج لمدة شهر كامل لضمان عدم خروج حبوب من الداخل وظهورها على البشرة الخارجية. شكرا لكم على حسن المتابعة وكرم الإصغاء، وهذه تحياتي محدثكم أحمد وفريق عمل معرفة وأكثر. إلى اللقاء.